حليبه حليبه، تعال ما ترد الحليبه بروح جدك، يلا على السريع بالدوام. صلوات صلوات بطرة حليب. شنو وقع هذا؟ عبد الفقر شنو وقعت هذا؟ ليش وقعت البطل مع حليب ولا ما فلشتين؟ انت بين جوعانة وراد شكل خير من الله، تاني هسه اعطيش خير مقبلات ومنا ومنا. تفضلي حبيبتي، مرة جاي قل لنا انا بطش بقلاوه ترتيبات، عشان زلابه وهاي البيتزا وهاي الدولمه، اكلي وخبطي حط المعدة. بسبوسه داج استلمي طوبة هاي على السريع، يلا الى الوياه والدغبة زين زين. ايه جيبيها جيبيها الاغراض لهنا. عاشت ايدك. جري جري المواعين وياك بروح جدك، ما تجي جرى واحدة. شنو هاي؟ وقعوني معي ثاني مرة الحرامية طبعا تلحقون ابوي. شنو السالفة؟ ابوي شنو السالفة تلحقونك؟ شفت انا شفت. والله لو ما عين امك فلا تكسر لك ولا صحن، لا ابوك لا ابو امك لا ابو سعد السادة اللي جت بها. يلا.